السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير. كنتمنى ان شاء الله نسمع لكم اخبار الخير ويكون التواصل من خلال التعليقات ديالكم، وان شاء الله تكون اخبار طيبه. اللي بغيت نقول لكم انه الناحيه ديال السعال، انا كنت قلت في الاوديو الاول الانسان يستعمل العسل في الماء السخين يوميا، يشربه قبل النعاس، وكذلك يدهن زيت البلديه سخونه صدرو، جنابو، عنقو، ظهرو، لانها وصفه ضد السعال. غير بما انه يعني هذا الفيروس الحالي هذا كيأثر على الرئتين، عليها انا يعني عندي امل انه نسبه النجاح تكون كبيره بزاف ان شاء الله، لانه زيت البليه سخونه ما كيدهنها الانسان على صدره وجنابه ويلبس حوايجه ويتغطى وينعس، الحمد لله كتوقف السعال، لانه كيسخن الجسم والفيروس ما كيتحملش داك السخونيه. غير كنقول انا الانسان يعني اللي مريض بالسكر ما يشربش العسل بالماء السخن، هذه راها معروفه، ولكن يقدر يشرب 1 ساعه معلقه ديال زيت البلديه خضراء، يشربها قبل النعاس مع يعني مع زيت البلديه سخونه، يدهن بها صدرو ظهرو ضروري والجوانب ديالو وعنقو، بس حوايجو تغطى باش الجسم ديالو يسخن والنسبه ديال السعال تقل، والجسم ديالو ان شاء الله يتغلب على هذا الفيروس كما كان. انا مجرباها للسعال كما قلت لكم، انا مجربه هاد الوصفتين ديال زيت البلديه والعسل ضد السعال، الانسان كيبقاش يكح نهائيا، وان شاء الله انه ينفع حتى الناس اللي مصابين بهذا الفيروس، ينفعهم، لانه فعلا كتسخن الصدر، فعلا كتحيد السعال باذن الله، وكاين امل كبير انه ان شاء الله تنفع الناس، ونسمع يعني تعليقات مفرحه من عندكم، لانه يفرحني انا نقدم شي حاجه ايجابيه تنفع الناس. وشكرا لكم مره اخرى على الاستماع، ونتمنى نسمع للتعليقات، نقرا التعليقات ديالكم ان شاء الله تكون مزيانه، وشكرا لكم.